دوبا إن شاء الله كيف نستقبل رمضان وان جاما صومنا خنا يعني استقبال رمضان كيف رمضان أجرتي صومنا خنا كم سمنا كيف نستقبل رمضان رمضان يخاو أجرتي صومني akkaataan gartee nutii kun ittiin simachuu qabnu jara keenya akkami يعني رمضان شهر التوبة والإنابة باتي توبة دا باتي قم ربي تدابنو يعني إنه ضيف عزيز كريم مبارك إنه ضيف عزيز كيسما جبدو باتي برخادا إنه شهر القرآن باتي قرتي قرانا قرآن نيس كيس بوئے باتي قبرون ربي قرتي قرآن خيستي قرأو إنه شهر القيام والصيام شهر القيام باتي قرتي خيستي قبرون ربي تراوي داف دابتو والصيام خيستي صومن أولا درا قرتي باتي تنا باتين تم باتي جبدودا دران درسي أولا قرتي توبا قم ربي ديبيو يعني توب إلى الله جل وعلا أيها الحبيب من جميع المعاصي والذنوب وفقرتي دليرا بديرا دليرا دلينتون دلي قدو في تقص إرا توبچو توبان قرتي نتي لقادا قبروت ربيت نم tokko hagartee badiin daleen hin jiru nam tokko kanama gartee akka maleen goone kanama mufachiisin hin jiru kanama kana akka maleen miidhe toobaan isaa gartee isaa fi rabbii isaa jiddu isaa fi gabroota rabbii jiddu haala gartee atii kun toobatteen fuula rabbii deebiteen باتين تنسسينو قبدي باتي خودتك نما الرفس جرتا باتي خودتك حرام دلقو جرا نما الرفس جرا بدي دلقو جرا صلاة ديفني وان ربي سبحانه وتعالى فدو ديفني وان قبروني ربي دلق فدو قرتي دلقو جرا باتي خودتك سيقلتي دبين إذن التوبة توبة كما ربي ديبون إن أهل الباطل ورد أراء كافر يعني يخططون لكم من قبل رمضان قرور لفخايني جران صومنا درت صومن نجزي دفرت قرور لفخايني جران ليشغلوا أوقاتكم بالمسلسلات الفاجرة قام في لما قرتي لبوتيا في تيساني فيس قرتي وندامو يجو مالي في جنان
باتي رمضان باتي جبدودا باتي كمالي قراني متي باتي وانتا كمالي قرتي نبرا ديمو فايدة تكمالي بوا تكمالي نبرا باو قبدو متي باتين تم باتي جبدودا باتين تن باتي جبدو ربي سبحانه وتعالى تشنها جو الله أعلم ربي أبيخ نما قرتي باتي تنصومن لا لسندورا قرتي جراچو ملا أما دو ملا لا يعرف دوبا توبان دوبر باچسا أنا في سن اللين توبة شو قمنا توبة كما ربي ديبيو قمنا باتي تنخيسا أكا قرتي هنهي وسمني أكا مشغول انتاني ما لا يعني رتي وان انتاني رتي باتي خدتك قوتو ودو قرآن كرين ودو صلاة الجماعة قرتين اقتين ودو خيري تكمبرتين باتين خدتك خد باتين خدتك مال رتك دمتي نموني بيخا باتي خدتك چايسا نمو يرو إسا سكندي إسا دقيقة إسا زا إسا قويا إسا زادي دم يفر تربان إسا باتي إسا وان اتفت أباني ببيخ هل باتي خورة كيتشاتا نغرتي صلاة الجماعة قوية تكون ندبري قوية تكون يريمنا انكوتي subii guyya tokkootiin dhabee zuurii guyya tokkoon na dabree asrii guyya tokkoon na dabree namni ja'u baatii kudha takkan tana lakkiyan alhamdulillahi masgida gartee masgidattiin jama'aa baatii kudha takkanuu ani soomanarraa soomanatti soomana barreen gaddaarraa ila ammatti ani takkaa salaatul jama'aa masgida maleen salaannee sheekha yoo jette الحمد لله جي ربي سبحانه وتعالى قال لي أقو ربي سبحانه وتعالى وان كان سيلافس صلاة جماعة مسجد السيلافس الحمد لله لك يعني قرتي سومنا برد ان قدار رأي قالي إلى أمت قافزيس قرآن قرون تري أني باتتين قرآن بوس باتتي قرآن نمبوس نمني جو هنيئا له الحمد لله لأنه سكرين موبايل كي خنا ذات قميك فيدمتا سكرين سيفم سادي دمي أفوري قويت سكرين الرقرتي أبو زا عشان تيسا زا أفور تيسا سيقاله هنگم تک موبائل خنر تینیا خالقہ تو کچھا بیخ إذا يرون تینیا ایسا دو مجرتی عمرین تینیا ایسا دو مجرتی اکس لفخائی هایا إذن دوبا أهل الباطل يخططون لكم تخطيط خرورة لفخاين ومن نقرتي كافرا خنجتشو شيطاني خرورة خايا إبليس خرورة خايا نفسيان تينيا وانغو نقرتي نتندف سومنا خيس اللي حتى سومنا خيستي نمني جلابهن والفات نفسيات تينيا تنخيسا لأنه أدوين تينيا أفوري دنيان أدوي تينيا سيقاله نفسيا لبون تينيا أدوي تينيا شيطان أدوي تينيا فدينا لبون تينيا أدوي تينيا إذن دوبا
dila kana firraa eedee jechu firraa eenee dandeenya amma waan biraa dhiisi waan inni soomana keessa nu godhu taa'u arguuf teessa hal anaa fi ati soomanaaf موبايل قرتي لفخيني يخاو تيك توك خيسا باتي نمني تيك توك ديليت قده باتي تكتي تنالي تاتومي قرآن كريتين توبت دي سومنا نما جو ندا گيساني ميدي انترنت نخي يخون تكو ومنان قابو فكاتا ورنا گيسان مي تكتك دربا مي تكتك يودا گيسان Dagema Tanaf Aye Bati tana laki ani TikTok kana seenuun kiyaasin oolamu gide odumaan quraana qara'uu faadhaan gartee seenee dhiiroo maaltu jira jee arreenyufaa wal arrabsu jira arreenyufaa gartee maaltu jira jee faa gartee odoon quraana qara'uu jiru laala harki lakkii diliit nan godhu namni dhugaan gartee baatii tana abadan TikTok anuman heewasne anuma biziin goone yerooti yanuma nyaanne je'ee guyyaa soomanni gartee seenurraa hin TikTok ya gartee haqee baadii takkittii tana quraana qaree soomana kiyyaa soomane arraba kiyyaas eeggadhe waan amtuus hin dhaga'u لأن أمه وراني قرتي تيك توك أما كجيروت متى خير راخاسي وراني تيك توك أكا جيروت إن شاء الله تربان رفيفو قرتي قويا واتكو بوخت بودا نميو قرتي أفوينا لله جا إسو مني سيني أفوينا لله warri gartee isin arrabsines afooyinaa lillaahi warri isin mufachiisnes afooyinaa lillaahi warri gartee isin arsines afooyinaa lillaahi warri kamala isin goones afooyinaa lillaahi warri iccitii teessan ol baafnes afooyinaa lillaahi warri gartee maarree keessan ol baafnes afooyinaa lillaahi wamaa ilaa dhaalika itti fuftii jechuu walaakin yeroo hedduu aboodii isaati saaxilis walin baasina man satara muuminan satarahu Allahu yawma alqiyaama namni nama muuminaa tokko sattare qawmii gartee sutraa walirraa fuute karabbiinuu subhaana wa ta'ala namni kun wayta gartee zinaa godhu dhokatee wayta zinaa godhu uteelatti wayta zinaa godhu wayta badii dalagu rabbiin sattaree jira jara lameen kana walitti akka maleen goone sigaleme wayta rabbiin si sattaree ati sutrii firraa fuutee moobaayiluma kanaan kaameeraa kana taa'i sigale namuu silaama if kaasuu baate eeysaa achirratti ol baati amma namni zinaa wayta godhu gartee ifni kaasaa namni qullaa wayta taa'u maaliif gartee qullaa if godha وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم وأن ربي سبحانه وتعالى جوفتنا مصيبة بلا سبوته مصيبة بلا غرتي اتتقانو اتكمليتانو إلى قيام الساعة إلى دلوتا غرتي إلمان كينيات اتتقانو وهما كاميرا خنا ورام كسبك سمت خنا يجو
قومي قرتي اتي نمساتل ونمو قرتي خام فيمس اتتها خام مالك اتنياتا سيقاله خام فيمس اتتها دورا فيمس اتتها دي اگز بودا قرتي گيما خدتا يچو تا تيك توك انكم نه تا فيسبوك انكم نه اكم غوتا سيبه خسنگافا قياما إرجما ربي صلوات ربي السلام عليه وانجي أتدرون من المفلس رجما إيجا رسولي صلوات ربي السلام عليه وانجي إرجما ربي أتدرون من المفلس جي أتدرون نبيتني من المفلس ديغا مسكين نما اينيو جي المفلس فينا نخيس جانين مفلس يجون مسكين يجون نما ميشان كمني نما منان كمني نما مالين كمني نما مالان كمني مال جانين لكي مسكين يجون نما غرتي غافا قياما دفو وقد شتم هذا وأكل مال هذا kana horii namaa nyaate kana dhiiga namaa gannaqe kana ni arrabse kana way maal godhe jeeni jechu eesha fakkaatti qorakoo qabaa dhumoof saammatti qooyyaan fakkaata amma idhagee maami idan duuba yeroo hedduu شيطانا نتبتا شيطانا كمالي نقول شيطاناتو أكمالي نقول يا رويدو أنا في سنين شيطان وان نتبكي جرا شيطاني كمالي نقول شيطاني نتبتي إيجا تبخي سانو باسي أنا بيخو أكما رسولي صلوات ربي السلام عليه شيطاني مقالا خيسا بكين نغرتي باندرات تدابتو مقالا ولك كايشو بكا واتقر قرطان بوتان غرتي ربي بلا تكان جالتمتو مسجد بوتان ربي بلا تكان جبمتو ايسا غرتي سوق مقالا غرتي بك شيطاني باندرات تدابتو تيك توك انا اللي كوان باندرات تدابي فكاتا اكس فكاتا سيغاليما كوان غرتي سنجايل لوني بيخ والله لا لوني بيخ ورما نياچو جروني بيخني صور نياچو جروني بيخن بدون شك تنافو دوبا نوتي باتي تنا مال غدو قمنا صاحب الخطايا توري بديده لغي باتي خدتك بديده لغو جرو باتي خدتك همتو دلغو جرو توبا غرتي غم ربي ديبو قمنا اينام ديبو قمنا توبا غم ربي ديبو قمنا تناف ينزل جل وعلا كل ليلة إلى سماء الدنيا إذا مدى ثلث الليل الأولى يجو
ثلث الليل ربي سبحانه وتعالى قبوه من ذا الذي يدعوني فأستجيب له ما أين النخدة تخنينا وادف من ذا الذي يستغفرني فأغفر له أين أرارم نخدة تخنين أرارموف من ذا الذي يسألني فأعطيه خنين كنوف أين خنخدة خنين كنوف إلى سبيت يجو إذا رب العزة والجلال ربي سبحانه وتعالى نوخنا توبا غرتي غما إسا كديبنو توبا غما ربي كديبنو نتيخ دو أفقو تلالة دو أفقو تلالة إمبينو سومنا خنا غرتي سومنو إيسي دقيقة سكندي واتقو بودا وانتانو بين وانتانو بين والرب سبحانه وتعالى نفذ بين إيجا شوك أمنا إيجو نمنخون قباوي قبيرت ديمو قبا قباو نكمي صلاة يرون صلاة حرام الرافقاتشو الرقودانو تك قلبيتين يتناتو غرتي وسخة قلبينتين وسخة اينام وسخة أكملي قلبينتين يرو هدو قلبينتين أكملي تاتي جرتي قلبينتو يون تولين قامني تولي وانشو فنفرطو يو قلبين تولتي غندي براتول يا رخي ألا وإن في الجسد مضغة جي رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه إذا صلحت صلح جسد كله ألا وإن في الجسد مضغة أبو دمك أقامنا ما خنا خيسا فونتو كوجرا إذا صلحت صلح جسد كله يوك فون سنتولي قام جفتني تولا وإذا فسدت فسد جسد كله يوفون سنبدأ قام جفتني بدأ ألا وهي القلب إسيسا قلبي دا إسيسا إذن سلاح القلب مستلزم لسلاح سائر جسد تولينسك قلبي دا تولينسك قام جفاتي أها إلا خيس خينيا هما داي إنغري نما خنا غرتي غيزي إني أسرت دلني ميرا خيس سيني غيزي تيك توك رتول بولا لميتوزي وسيلال دلني بر ميرا خيس غلي دوفيلي في وراب أما ورابي الدرب ميرا خيس سيني لال يرو هدو غيزي ميرا خيس سينو سيلا غرتي وورابو باني غاري وسخما غرتي قلبين تينيا ركو يسين قبدولان قبون دنديسو نما توكو غرتي چل جي غيزي اتي غرتي كمالي غوت ان دورانو بخ اتي دورانو اكنا اتي دورانو مارخ ينفيتو اتي دورانو اكنا اتي سينجا ومتكميتو كيتو مكانتو كيتريس سيف جيا سايتو واني سخيسه جرو كجروتي اكا ابن قيم الجوزي نجي ابن قيم الجوزي رحمه الله وانجي قلبينا اوكوتي تيجي اوكوتي شومو خيسه جرتو اوكوتي شومو خيسه جرتو ونياتو البافتون الفان البافت وان اوني نما خيسه جرو قلبينا ما خيسه وان جرو خناباس ديما خناباس درانو سيمبي خاتي أكنا أتي درانو أكنا لا دو نمني هدو ميرا خيسا غليتي أني أوكنا نغوتا إسلام متن سيني فنديسا سبو بر دران إسلام متن أسوكا باني مالاس قبا غرتي كنا يجينا بو إسلام ما نغيا أسوكا باني نتبر نقبا فانو ما غرتي مقومان نو مسلمة مالي سيغالي مقومان نو مسلمة
سيرجع دورتي مسلمات نجيا مال أسر راقوتي ديرتي مسلمات نجيا تربي صدات تقرتي مال أسر رأيتي أسر أنا مساتلتي كذا شريعة أول سترايت شريعة أول الرب سايته أما نما يقرتي ورا مكان آدمي في محمدي في فاطمة في عائشة خلاله إسين جولين مسلمة أكنا جولين قرتي مارة أكنا كنا دورا جرّي مال ورّا قلبين سيد ساني دو كوبسته متا خير راغاسي ورّا سرّا ورّا قلبين دو كوبسته ورّا قلبين فيان كمنه ورّا غرتي هوسبيتالتي آجم هوسبيتال قرآن في حديثاتي آجم سيقالو جرا امني غرتي سوشال ميديا كون غرتي نراغاسي مراتا مراني جرا فيما سمّا ورّا دمافت ورّا فلوري دماسي دila namni isa jala jiru kun garte akka waan garte addunyaan guutuun isa jala jirtu yaqdumu qawmahu fir'auna garte yaqdumu qawmahu jeeba rabbi subhanahu wa ta'ala bi'sal wirdul mawrud jeem rabbi subhanahu wa ta'ala fir'aunni ummata saadura deema filoora yaani jala deeman filoorri garte fir'auna jala deema isaafi garte wal filoorri saadis waliin jahannam seenan خلاص تك توري غرتي فلوري ساني جلا جيرو مسؤول غرتي الراغا فتموتا اتي ورس جلا جيرو كان حق تيمتي ربي نغا فشوفتا ربي سبحانه وتعالى ورا dhugaa dubbatu je rabbiin quraana keessatti warra dhugaa dubbatu dhugaa isaanii irraa gaafachuuf teenya wajjete rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti warra dhugaa dubbatu dhugaa isaanii irraa gaafachuuf teenya Hasanul Basri ni booye duba ayata kana qareeti ni booye sigale eega rabbiin warra dhugaa dubbatu dhugaa isaanii irraa gaafate warra kijiba dubbatu warra dhara namarra kaayu warra kijibaan asii waada hawaasa akka malee godhu kana warra filoora barbaaduuf hawaasa achi barbaadu in gaafatamu yattee yaaddaa billaa alayka ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين warra isaanitti argamees ni gaafannaa ummata isaanitti ergamees ni gaafannaa digale anbiyaatti erginees ni gaafannaa ummataas ni gaafannaa boru qabaleetti gartee ni gaafatamtaa mootummaan boru waan akkanaas si gaafachuu deemti yoo sinjaa maal na gaafatti jettee sigale poolisni dhufee dukkaana keetitti boru gartee ministeera gartee mootummaan generaalli kana boru gaafii gartee waa isi gaafachuu deemu yoo jaanate adeemni raftaa ganama zaa lamatti gaafii gartee qabdaa mootummaan waan si gaafattu qabdii yoo jaani riba qabdaati billaa aleek yeroo generaaltichi maal na gaafachuu deemu koroneeru milli xayiqayno maal na gaafachuu deeman yeroo maal na gaafatan meeshaan alaa naqee tana na gaafatan moo waa'ee dukkaana kanaan na gaafatan mee maal na gaafatan ولكن مو والربين قرآن خيستي warra erginees ni gaafannaa warratti ergamees gartee gaafachuuf teenya wayita jau dhiiroo gaafiitan maal nu gaafataa rabbiin je'ee namni gartee daqiiqaa waa xiqqoof aayata sanirra dhaabbatee itti yaadu numan jirre duuba tanaaf afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am alaa quluubin aqfaaluhaa jee rabbi subhaanahu wa ta'ala atadabburu alqur'aan qur'aana kana gaxxinxiluu gallallaaluu maal jaa qur'aanni kun maal jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala إيجا مال جاء ربي سبحانه وتعالى إيجا وتربي سبحانه وتعالى قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ويتجوا إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا
لكتي قبروتا سا يا ورا قرتي قبروتا خيا ورا قرتي أسرفوا لا رب إسراء دان قاتر كان فتح أسرفوا في كل شيء أسرفوا في الكلام أسرفوا في التوحيد حاسوان تاني دبچون قرتي واحدو إسرافا قرتي قده إسرافني نياتك وفا خيسة تيمت إسرافني واحدو خيسة سينا قل يا عبادي الذين أسرفوا يا ربي سبحانه وتعالى أسرفوا يروسا بليسوا نس أسرفوا يروسا إنيا بليسوا بر إسرافا قدا حاسوان انتاني نمان جتشون إسرافا قدا يا ورا تيك توك خدان قاتر كام فتي خوتا توبا قم ربي ديبي يوجان أكما كسي تولتي سلا كسي برنو شفتي يجو خوتا أبشروا ربي سبحانه وتعالى يسنيف ديسا ولكن توبان تيساني مو توبا دري كنتاني ججو أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله رحمة ربي راقرام مرتنا رحمة ربي راقرام مرتشون دوركا توبوا إلى الله إن الله يغفر الذنوب جميعا مالف إن الله يغفر الذنوب جميعا مالف إن الله يغفر السيئات جميعا ما جيني سيئات ما جيني إذن الفرق بين الذنوب والسيئات الفرق بين الذنوب والسيئات وان جان قرتي ورك ابن قيم الجوزي ولما ينقر قدون الذنوب ذنوبي تنخيسة دلي قدو في دلي قدو راجان سيئاني دلي تكو وركسي فسري جرى لال ذنوبين تن دلي قدو تكو شوفا كيس جرى إن الله يغفر الذنوب جميعا دلي سي في ربي خيجدو جرت ربي شوفا سيف ديس ولكن مو دلي أتي ورينا ما نيات دلي أتي نما عربست دلي أتي نما عمت سيف ديسا سينديسو سن سيفي قبري چساجد دورا سيفي قبري چساجد دو يا خنما عربست يا خنما ورينا ما نيات يا خارام نيات توب ورينا ما ديبسون نما عربست غرتي gosa guutuu yoo arrabsite gosa takka takka barbaadi gandadda ki toobaa jinga gosa namarraa si daddabnee mire ganda namarraa si daddabnee mire ganda guutuu daqiiqaa barbaadiiti toobaa jin naan dhiifama naa godhaa jin siif godhanii tiiktooku marattiin arrabse tiiktooku marattiin gartee dhiifama gaafadhaa afoo inaa lillahi yaa oromoo teenya afoo inaa lillahi dhiifama naa godhaati amma taaptaap naa godhaa ناول دربا يلا ايه آية وانغو تو يروغي دي غرتي نما عربستو غندنا ماتي في غوسا نمارا ايغت انتوكين نميچه توكيچا يو عربستي توكيچا سنغرتي دي فما غافتا توكيچا سن دفتي دي فما غافتا ركون جرو ولكن غندا غوتو عربستي باديا غندا كم غوسا نما غوتو غزي عربستي افونا لله سومني دياتي غاي دي فما نغورا نغادين غرتي دي فما ما اسباتي يبي خبان وز بيخا اما اسبابر اما اسبير يفهم افونا لله يا لانه وانغو دي بيخ فيما سمما داف وايد دبتا فيما سمما داف مرقاني غرتي ميره خيسا غلا مرقاني غرتي ميره خيسا غلي ليفي دفي ورابا يخا ورابه ول دربا خاص بے غرتي اسلام متے سنو سيدي سے جا سلاوما نوديسته ديسو باته خيسا باته بو باته خيسا تيسه سلاوما مال نور راغوتي بو سلاوما دوران صلاتو جرتا سلاوما دوران قبچو جرا سلاوما دوران جبيسو جرا سلاوما انت يافته غرتي ایمان ني ياف غيديس فيكا يانا ایمان فيكا يانا كيزينا مودل لغرتي اني نين كفراو اني كنان تاو وركس جوسان شفتي ور درانو غرتي قچيرت
قچير ربي قبرو جرو كائنا من كان سيقله ومن الناس من يعبد الله على حرف وردرانو قچير ربي قبرو جزيتو قمه خيسا وتالاي تو اكسر باو موت اكسر باو موت همو مالف غرتي همو براتو غرتي ميلا توكوني ميلا لمان غرتي سربو جرتي مالف غرتي اتي ميلا لمان سربو جرا جرينو توكو ما سربيتنان نو تو غرتي خانت لوقا فنن لمغونا توبا تخنوا خيسا لوقا فنن بانات كلامني سنم تقرام بهو كلامني سنما أك غرتي أوني نسا نجيا سيقاله قلبي نسا فياك أبدو أبدا لا يقول هذا لا يقول هذا خذ هذا تنفرده قلبي تنيا وسخا قلبي تنيا تو غرتي طريق أبا نمني قلبي طريق أبدو نمني قلبي وسخا سيقاله وانفد جاء الربانيس وانفد جاء إذن يو قلبي كيسا تولتي قامني تولا قد لك سرف ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلح صلح جسد كله وإذا فسد فسد جسد كله ألا وهي القلب إذن تناف ابن تيمية وانجي دل على أن سلاح القلب مستلزم لسلاح سائر الجسد تولينسي قرتك قلبي دا قام شوفات تولا تولينسي قلبي قام تولينسي قام شوفات بدينسي قلبي قام شوفات بدا دور الربا وانا ما دبتا خذ هذا فرد تندرسي أجايباتي تندرسي أجايباتي فرد نمك قلبي نساء أكبستو قلبي نساء وسخة الرب نساء ديس وسخة الرب نساء وسخة قر نساء وسخة إجساء وسخة حرك نساء وسخة لأنه قلبي نساء وسخة نمنك قلبي نساء طهارة قلبي نساء كل كله الرب نساء كل كله الرب نساء وانغاري ملين توف أبدا أكا خنيساتي خنيسي وان فائدة نماف قبو دربا تيتي تيجو انيو ورق قلبي ساني وسخا الرمني ساني وسخا تيتي چماتو بكا تورتورا قبدا بكا أجا udaan irra qubatu titicha خنيسي بكا غرتي إلي أرغويتو را وافده وان فائدة قبو سيف كنا هذا مجتمع غرتي خنيسا لالت سيقاله وهكذا خنيسة توفيتمو تيتيچو توفيت كسي خنيسة توفيت خران كنما قلبي تيكل كل ليسي تولشي وان غاري هواسا خني وان غاري فلورا خيتي خن فلورا خيتي وان غاري خن توب إلى الله توبا قم ربي ديبي ديسي لأنه أكوان غرتيو أتلالتي ورق قلبي ساني وسخا الرب نساني وسخا هؤلاء أكتيتشات أدوان الرغرتي قبطا أكتيتشات أدوان الرغبطا بدون شك شكي تكمله أما سيقاله إذن تناف مال جي ربي سبحانه وتعالى يرو هدو قلبي دا تتقافة مقدا قبض الإرادة والقدرة وان جامع إرادة فدنا الإرادة من أعمال القلوب إرادانتم فدنانتم دلقا قلبيتي قدرة دنديتين مو دلقا مالت دلقا قامات مو أعمال الجوارح وان مرتير رجيسي وان قلبين تي مرتير رجيسي هركي خي دلق وان قلبين تي مرتير رجيسي أرمني خي دبت هذا فرده قلبي خيسان جبها دان دفا ميرا خيسا قلي أسرت البين ما رب سايجو تناف ربي سبحانه وتعالى اتقافة ما قد والرقرتي وانا كسي قدو قلبي نكت اتقافة ما قبط ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم جي ربي سبحانه وتعالى قال ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم وان قلبين تيسن دليدين اتقافة متن اتقافة ما قد قبط يجو قلبين وليس عليكم جناح مما أخطأتم به وليس عليكم جناح دليسي رنجرت فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم جي إمو وان قلبين كيسم بيخا قوتا اتقافة تمتن بيخا دبته بيخا دي سلاو ما كيساهم بايته قلبي خي اتقافة تمتي
كسي وهكذا إيس يابا قلبي تيسن تولشا قلبي تينيتن هاتارو دكتور قلبي غرتي اينيو اتي توكو فان قرآن لما فان حديثة قرآن فعليكم بالقرآن قرآن قرأ بالله عليكم قرآن قرآن نغيارا والله قلبي غرتي دوان قلبي دا قرآن ملي نمان جيري 100% dhibbatti wanni ati itti gammachuu argattu gartee fuula tokko wayita quraana qaraatee fi sa'aa takka sa'aa lama tiktok irra gizee teeyse mataa cufaa si dhukuba maaliif akkas daqiiqaa 5 daqiiqaa 10 fuula gartee tokko quraana qaraatnaan gammachuu ajaa'ibaa takkaa si dhaga'ama jarrib cheegodi abbaa akkas inshallah arrafa siddaamna boru ittifufna ilaa soomana gaseenna darsii soomana illee ittifufna sigale darsii soomana takkatti biinillah anga jiru irraa dubbanna saatana jechu borullee yoo rabbi jee saatana walit deebina barakallahu fikum jazakumullahu khair jazaa qalbii teenya haa dhiinu isii tana haa xaarsinu qalbii irra dalagaa billah alaykum جرى خينيا قلبي رتي هذا لينو قلبي تنرتي هذا لينو جبار إن شاء الله نجيت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته